السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شنو رجعت لكم في مقطع. اليوم مقطع نشرح عن كيف تمنع صديقك بأن يقوم بعمل شرير، مثل يقتلك أو يبوق أشياءك يعني من بيتك. سهل عليكم شرح على طول. بسم الله. أول شي تروح على القائمة، تروح على هي القائمة، تدوس على هاي هنا open to live، هاي تشوفون هنا، تدوسون على open to live، تدوسون على هاي سماح بشفرات الغش، هاي تدوسون on تخلوها، تدوسون على هاي، تدوسون عليها، اي مو تدوسون عليها، يقول لك تم، يعني تقدر تسوي شفرات. اي الساعة يعني هذا عود حاطه عود، يعني هسه هذا اخذ مني لحم، استوى اخذ مني لحم وشرد، يعني تخيل او قتلك نفس اخذ استوى لحم من بيتي، مو اخذ. هسه شلون تمنعه؟ تكتب هذا الشفرة. شوف، اكو شفرتين يلا عود يعني تمنعه، تكتبون slash slash، تكتبون game mode، تكتبون 0، game mode 0، وتكتبون يعني هنا تكتبون يعني اسم اللاعب هو الطاب وياكم. بس انا مسمي اسم اللاعب ماينكرافت، بس انتو يعني سموه غير شي، هو اسمه يعني الطاب وياك شو اسمه انت كتبه. ايه المهم خلينا نكتب، شوف، slash game mode 0 ماينكرافت، تدوس okay. هسه شوفوا هاي راح الغش منه. مثل اذا شرد بالغش تدوس هاي الشفرة، وللتأكد هسه استوى وقع، وتجي تضربه هيجي ويموت المات. والشفرة الثانية همات يعني نفس الشي، يعني بس غير يعني اشياء، هو تكتبون slash، تكتبون kill، KILL، تكتبون هو اسم اللاعب كالعادة، هو الطابيع، انا مسميه ماينكرافت، انتو تكتبوا غير شي. تكتبون kill، يعني هاي كتلة رأسا، او هذيك توخر الغش يعني ماته، وهاي كتلة، تدوس enter. شوفوا هسه مات راح. هاي مكتوب هنا مكتوب هنا، هاي مكتوب هنا، هاي kill dead ماينكرافت، يعني هو عود هذا اللي كان طاب وياي مات استوى. وهذا كان كل شيء، ما استمتعتوا لا تنسوا ال like والاشتراك وتحطوا اللايكات. مع السلامة.